المغرب كان بخير، عشان المغرب تزغب، كلشي ربى اللحيه، كلشي ربى الشعر، ولينا كنتمشاو في الزنقة بحال ابا لهب وابا جهل، ولينا بحال الكفار، خاصني لنا الجمال. حق الدريات عزيز عليهم الدري تكون عنده اللحيه، ولا كيبان لك بنادم عنده اللحية ديال ماجد المهندس وجيبوا ديال علال القادوس. بنادم خالق. والله الا لا مسخوط هذا. السعادة باللحيه، صفق مع راسك. صفق صفق. voilà. صفق مع راسك. الله يخرج الضحك على خير اخوتي، الله يخرج الضحك على خير. بنادم خالق السعادة باللحيه، اللحية مهمة الاخوان. غير هو كاينين شي دريات الله يسمح لهم كتهز لك التصويره ديال شي تركي beau gosse خاسر على حياته شي 10 المليونات traçage وزراعه، كتلوحها في الفيسبوك كتكتب عليها الا ما كانت عنده بحال هاد اللحية غير الزمر لمو. الله يا اختي الله، وذاك ال moustache اللي عندك عارو على من؟ ها. هذا هو المشكل اللي كنقول لكم حنايا من الصباح. على من؟ عندها moustache بدبان وباه تركي. وكاينين شي دراري تا هما الله يسمح لهم باسلين واحد شوية، تتكون عنده اللحية تيمشي كيتقابل مع الدريات وكيبدا عليهم هذيك اللعيبة ديالها قحطاني. حيت راه كاين اللي كيامن بهذه القضية ديال الحب من اول نظره. كيتفرج شي فيلم ديال شاروخان كيبان ليه عيني جات في عينين كاجول، تيقرب لها كتعاود تقرب ليه. كاينه. كيقرب لها كتعاود تقرب ليه، تيقول شاروخان كاجول कुछ कुछ होता है، كتقول ليه كاجول يا سلام. كيولي حداهم دري صغير ولدهم كيفاش الله اعلم، فيلم هندي. خونا كيبغي يطبق بحالهم، ولكن هو عيني ما كتجيش في عينين كاجول، عيني كتجي في واحد الشرموله عبد المولى. مع كتشوف فيه كيشوف فيها كتقول صاحبتها يا اختي هذا كيشوف فياك ماشي شفار. اول حاجة كطيح عليهم بالهم شفار. كتلقى صاحبتها كتقول لي مالك ما عمرك شتي الكور؟ على الكور كيلبسوا 44 في رجليهم، على الكور كيديروا زيت الكيف لشعرهم، والكيف عباد الله الدريات ولاو كيديروا زيت الكيف هنا، هذاك هنا هنا هنا. هادي القدوة ولات النظر، ولات النظر قاتلة حاجة كتعدل زيت الكيف. اللحية مهمة الاخوان، راه كيقول لك واحد المثل: اللبوءة تعشق الاسد للحيته. اسد، سمعتي يا الشريف؟ اسد في الدار وفي الزنقة اسد. لا لا، لبوءة لبوءة، ماشي تي فرس النهر وباغا اسد. شوفي لك مع الفيل قد قدو في الحجم. هاد المزقط هذا شوفي الفيل. وكاين واحد النوع واخا عنده اللحية ما كتجيش معاه، هو داك النوع اللي كتلقى وجهه وعنده اللحية واصله ليه الهند، وجهه كله زغب ود الخير، حجبانو غلاض وملاصقين، وعنده الزغب خارج ليه من ودنو. هادشي كامل ندوزوه، ولكن باش تقول لي عنده خاله هنا وخارجين منها جوج زغبات، لا. صفاق صفاق مع راسك ميرسي. صفق مع راسك، نحاول تصفق على ديال السن. وكاين داك النوع الاخر اللي كتلقى عنده اللحية ولكن اللحية مبرقعه، مسكين وجهه مبرقع ما كاملاش، بحال قلتي كتلقى عنده شوية ديال الزغب هنا و piste خاوية l'autoroute. كتجي حتى لحدا القادومه كتلقى واحد ثلاثة الزغبات خارجين بحال الزعفران زغبه، ومن موراها لا وحشا يطير ولا طيرا يسير. كتجي حتى لهنا كتلقى واحد 10 ديال الزغبات دايرين مظاهره، وإلا رجعتي للور كتلقى يبغي اخوت. لا كاينه، لا الحمد لله متناسقه متناغمه. زغبه وحده جيت هنا فاش كيسرد لك الزغبه كتبان لك كديرها وخالق السعادة. تخيلوا معايا الدراري دابا كون ما كانش عندنا اللحية كيفاش كنا غنكونوا كنبانوا. ويلي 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 داري كون ما كانش اللحية. اللحية راه هي الماكياج ديال الراجل. عرفتي كون ما كانتش اللحية غيبان لك بنادم وجهو داير بحال la dinde. كتفكر شي عن نهار غني الله وكرت اللحيه والله الا خوتي كرتها. عرفتي كيش كان بانول اش حتنمروا عليا ديك النهار، سيمانه التنمر اصاحبي. بحال شديتي شي واحد درتي ليه الا كان كيكمي dinde fumée. اشحال من وحده هنا جالسة تبارك الله هي وراجلها الاحترام والحب، كتحترم وكيحترم اللحية، كلمته في الدار ما كطيحش، الا دوا كلشي كيسكت. كرطي لا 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 اللحية وشوفي فيه مزيان. اول حاجة غتقولي مع راسك ما عرفت فين كانوا عيني النهار الاول. هتلقاي راسك كتهضري مع على فوزيه، كتعاودي على صحاباتك، تقدري تا تسالي مع مسخور الهضرة وتقولي ليه دخل معنا لواحد القرعة نعطيوها لك انت الاول، حيت المراة عندنا حنا ما كتنساش. ونعطيكم الدليل، شتي بصح ما كنساش المراة الخوت. المراة المغربية دير معاها الغلط تبقى عاقلة عليه الى يوم الدين. نقول لك ما كتنساش. اتفقوا على هاد القضية هادي. شو دابا المراة فاش كتعيط الراجل في التليفون المرة الاولى ما كيجاوبهاش، كتعاود تعيط ليه المرة الثانية ما كيجاوبهاش، كيجاوبها المرة الثالثة وشنو كيقول لها؟ الو واش شي مكلخه؟ واش انا جالس في réunion مع ناس مهمين en face معايا ال patron حاط تليفونه، الناس كاملين حاطين تليفوناتهم وانت كتصوني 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 وانت عارفه هاد ال réunion مهم، بغيت نقول patron يزيدني في الخلاص، واش بغيتي تخرجي لي على خدمتي؟ واش بغيتي نجي نجلس حداك في الدار؟ اش كتقول لي هي؟ نسى هادشي كامل، انا مكلخه. يلا شنو بغيتي؟ مكلخه. يلا قولي شنو بغيتي. لا صافي خلينا انا مكلخه. وقولي لا لا صافي خليك على راحتك انا مكلخه. ما كتنساش. شي يقدر شي نهار دوز على عامين ويفيق في الصباح معطل على الخدمة يقول علاش ما فيقتينيش؟ اش كتقول لي؟ ياك انا غنكلخه. والله لا نساتها. وكاين واحد النوع اخر ديال العيالات اللي كتقشر راجلها غير بالغيره، مع كيحط رجليه في الدار ما كديرش ليه هذيك، كدير ليه ريحه من هذه، كتجبد واحد الزغبه السكانير ديال المطار ما يجبدهاش. فين كنتي معاها ياك، هي درتي لها j'aime في الفيسبوك، وسير عندها 10 سنين ديال 10 مصطفى وشخوني ياك، كتفرقع عليه. اش كيقول لها هو؟ كيخسر عليها كلمة وحده، توحشتك. عرفتي ديك توحشتك كتنزل بحال كبيتي واحد كاس ديال الماء بارد على شي جمرة، كتبدا تقول ليه شتي ليا بحال هكا انا توحشتك، كتبرد. وكاين داك النوع الثالث، والله الا جابها لاصقه يا ودي. خصكم قاري كانت ترويض الافاعي اللي ما كتغير على راجلها، ما تنكد عليه، ما تغير عليه ما والو، كتقتلوها بالصواب. كيبغيها شي نهار تغاوش معاه ما كتغاوتش، تيدخل معصب تيقول لها راه غنشير عليك داك الصباط، كتقول ليه شي غير الا شيرتي عليا بالصباط ولقيتيه مسيري وما سحاب يدي، هذيك هي الدنيا وما فيها. يزيد يتعصب كيقول لها راه غنخرج من الدار ونخليها لك خاوية، كتقول ليه شي غير الا خرجتي وتوحشتيني ورجعتي ولقيتيني كنتسناك، هذيك هي الدنيا وما فيها. كيزيد يمرض كيقول لها راه غنضربك ونمشي عليك للحبس، كتقول لي شي غير ضربتيني وداوك الحبس وجبت لك القفه مطيبه الماكلة بيدي وعجباتك، هذيك هي الدنيا وما فيها. راه غنموت لك، راه شي الا قتلتيني وجيتي ترحمتي عليا وقريتي عليا الفاتحة، هذيك هي الدنيا وما فيها. راه غنسالي السكيتش، شي غير الا ساليتي السكيتش وضحكوا لك هاد الناس كاملين، هذيك هي الدنيا وما فيها. برافو، ما عندي ما نسلو. نتلاقاو في فيديو اللي ان شاء الله. تهلاو في راسكم.